هلو بنات، مساء الخير والعافية، شلونكم؟ شخباركم؟ جيت وياكم اليوم بروتين جديد، ان شاء الله يعجبكم. يلا بنات حبايبي، نبدي الفيديو بالصلاة على محمد، اللهم صل على محمد. بديت اعزل، شوفوا الهوسة هنا. اول شي السيارة شيله، اخاف على ابني، خاف يتكهرب. هنا هاي الهدوم شلتها، بديت انكت بهاي الكوشات. بنتي شفتوها بداية الفيديو، هي لمت فراشها، قلت اليوم خلينا نقسم الشغل. هنا بديت احمس بالدجاج، اليوم مشتين مرقة بيضة بنات. حطيت بهارات، شوفوا هاي اللي على بالجدر، هي تسويها طيبة المرقة. حطيت ثوم مطحون، بصل مطحون، شوية كركم، بهار مال دجاج ونومية وبصل. هاي طريقتها سهلة، سهمنا وسهمكم العافية. ونصيها وخليها على راحتها تهدر. هنا بديت وياكم نسوي خس بعد ثوم، عرفتوني احنا لازم خس ويا الغدا ويا العشاء نحبه. حبايب قلبي، وصل وياي هنا بالفيديو، ولا تنسونا باللايك والاشتراك، هو يحفز قناتي وخليها تصعد يوم عن يوم، وإن شاء الله عائلتنا تكبر جاي إن شاء الله بوجودكم حبايبي. أهلا وسهلا بكل ضيف دخل قناتي جديدة، أقول له أهلا وسهلا بيك. أنا هاي طريقتي بالتمن، أحمس البصل وأخلي مي، أخلي المي يفور، يلا أخلي التمن. هنا نظفت الخس وأشوفكم، هذا كلش طيب مع الخس، أحب أكله. هنا سوينا الزلاطة، عصرت رارنج، انتم شو تسمونه سموه. شوف بديت أصب وياكم غدا، سهمنا وسهمكم العافية. اليوم غدانا ذا يتأخر قبلنا ويقعدن، وذا الأكل مستوي ما يشتهن ياكله. يلا المهم استوى الأكل، صبيت لهن غدا، كان كلش طيب والجو بارد وتشريب وتمن خير من الله، هو هيك جو مال تمن وتشريب. سهمنا وسهمكم العافية حبايبي. بنات شوفوا لي المرقة، بس شوفوا لي المرقة، ترى هي مو دسمة كلش، انتم تشوفونها بالتصوير والله، وريحتها كلش طيبة. هاي شوفوا بنات، بس حمسيها زين، حطي بهاراتك، همشي الثوم مطحون. شوفوا بديت اشرب وياكم. هنا ممكن نقعد يعني كلينا، انا قسم وعفت قسم. شوفوا السوق شلون ضخيم. هاي بنات بعد انا ما داعي احكي لكم، شوفوا انتم، شوفوا المرقة وشكلها. سهمنا وسهمكم العافية. انا حبيت اغسل وياكم المواعين. يلا بنات نام، نصلي على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد، حتى نكمل شغلنا، نكمل نشوف شو عندنا. هنا أنا عندي هدوم غاسلة، صفطتهن عزلتهن. نار العشاء جاب لنا ابو فضل صمون، يردون برجر اسوي لهم. شوف شلون ترف وحار. هنا بدي اطلع الطماطم، طلع خس، اختيار انتم شو تخلون. اكو بيها ناس تخلي vinegar، احنا ما يحبون ال vinegar ويحبون الكاتشب، قسم تحب الصوص، بعد هو شي راجع لي. انا افتح الصمون واقول ايش تخلون خلن. هيك افتحها يا بنات الصمون. شوفوا هنا شويته شوي طماطة شوي، بصل شوي، شوية دهن، هم صحي وطيب، الأطفال كلها تحبه. ها شوفوا بنات، هذا عشانه كان لليوم، وهذا اليوم الثاني صورت لكم أنا مسوية بانية تمن، قلت هم خلنا ناخذ لهم مقتطفات من البانية. شوفوا البانية تجنن يا بنات. سهمنا وسهمكم العافية، للقاء حبايب قلبي، نلتقيكم بالفيديو القادم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك.